السلام الحباب ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. هذه مده غبرت عليكم وانا رجعت لكم ب concept جديد. اليوم غادي ن partager معكم طريقه باش كنصاوب البانكيك كيجي واعر. كما كتشوفوا معايا، هادو هما المقادير. عندي هنايا غنهز جوج كيسان ديال الدقيق بعبار ديال كاس ديال العنبه. درت الاول وانا غادي نهز الثاني. هاد المقادير مضبوطه، كيجي بها بانكيك واعر، كيجي خطير، ما احسن منه ما كاين. هنايا عندي قبصه ديال الملحة كنديرها حتى هي. عندي هنايا جوج sachets ديال ال vanille، سكر vanille، حتى هما غادي نديرهم في خطره. كما كتشوفوا غادي نقطعهم وغنديرهم. ضروري سكر vanille في بانكيك باش يجي فيه داك المذاق وداك الريحة ديال ال vanille. وعندنا هنايا جوج معالق ديال السكر. نتوما الا بغيتو يجي حلو ولا بغيتو يجي مسوس، المهم نتوما عينكم ميزانكم. جوج كيسان ديال الحليب البنات، هنايا جوج كيسان ديال الحليب العبار ديال جوج كيسان ديال الدقيق اللي درناهم في الاول. ونزيدو جوج بيضات مكمولين ونخلطوا الخليط ديالنا حتى يتخلط مزيان، صافي ما يبقاش فيه داك الحبيبات. ملي كيتجانس الخليط ديالنا كنزيد واحد ربع كاس زبدة مذوب وكنخلطو مزيان مزيان حتى كتجانس الزبدة مع الخليط. وتما كنزيد واحد ال sachet ديال الخميره وكنخليها البنات يرتاح من ساعة حتى 4 السوايع، ماشي مشكل، باش يجي البانكيك ديالنا مفشفش واعر. انا خليته ارتاح ساعة وهزيت الزبدة دهنت بها المقله اللي غادي نطيب فيها وبديت نطيب. هنايا استعنت بواحد القريعه عمرتها وبقيت كنخوي باش يجيوني هكا les pancakes ديالنا مدورين وزوينين بحال الطريقة اللي غتشوفوها معايا، وريحتهم غزاله تبارك الله. شوفوا معايا كيفاش كيجيو منفوخين. صافي، انا بديت هنايا نزينهم بالشكلاط بهاد الطريقة اللي كتشوفوا معايا. المهم هذا هو الشكل النهائي ديال البانكيك ديالنا، كيجي غزال واعر لا في الشكل لا في المذاق. تقدميه لضيوفك ولا لوليداتك في ال goûter، كيجي غزال وهماوي تبارك الله ما شاء الله. شوفوا معايا الشكل، انا هنايا زينته بالبنان والشكلاط من الفوق. بالصحة والراحه، كنتمنى ان شاء الله تجربوه وتردوا عليا في الميساجات. بسلامه.